Mama. Andık. Mama. Hey mama. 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 Mimi. هتقعي من عندك. هي القطة بتعمل ايه كارمن؟ بتعمل ايه القطة؟ القطة بتعمل ايه؟ بتعمل ايه القطة؟ القطة بتعمل ايه؟ طب والكلب؟ الكلب بيعمل ايه؟ ايه بيعمل ايه؟ لا قولي لي صوت الكلب بيعمل ايه؟ بيعمل ايه الكلب؟ هو هو الكلب بيعمل ايه؟ بيعمل ايه؟ هو هو. القطة بقى بتعمل ايه؟ القطة كمان ايه تاني؟ ايه ايه القطة بتعمل؟ او او. طيب البوبي بيعمل ايه؟ البوبي بيعمل ايه؟